يا محمد، شوفوا لي هذا كويتي اكس 55 قائد الطيارة، ورب الكعبة الا علمك. شوفوا لي الهاشتاج مالته اوم المركز ال57. احفظوا لي اسمه كلش زين، واذا اكتله اريد تحطون لايك وتشتركون بالقناة وتصعدون هذا المقطع. اتمنى ما تقصرون لا باللايك ولا بالاشتراك، تمام؟ يا محمد، هذا ابلع knock، وقعت knock. يلا حبيبي تعال، هاي الحارقة حتى شنو؟ قبل يجي ال finish عدل. يلا تونس بيها. ولك يا محمد، هاي شو يسوي هنا هذا ابو الغراب؟ ولك ارجع للوبي يا محمد. لا ولا وقع، ما اعوفك ورب الكعبة، ما اعوفه. تعال ورب الكعبة ابوشلك. وينه ولك؟ ابلع. لا يا اخي، السيقة السيقة يا اخي، ال shotgun مصيبة. بس هو هذا قائد الطيارة، ورب قتلته قتلته. بس يلا عادي شباب، محسوب قتلته لو ما محسوب؟ اكتبوا جوا بالتعليقات، لان انا وقعت knock وصاحبه غدرني بال shotgun.